هلا وهلا بنات، اليوم جيت نشارك معكم المشتريات ديالي ديال skin care وداكشي اللي كنستعمل في الحياة ديالي اليوميه. نبداو بهادي، هادي Cicaplast، راه معروفة ديال La Roche-Posay. هادي ضروري تكون عندك في الدار حيت غتحتاجيها منين غديري la cire، غتحتاجيها الله يحفظ لك انتي فيك شي حرقه بسيطه. انا كنديرها للوجه ديالي، وملي كندير la cire حتى هي كنديرها. صراحة زوينة هذه، كترمم الجلد. عندي هذا Cetaphil حتى هو عاد خديتو. هذا بالحق انا مخرجه ليا dermato، كي يحتاجوه البنات اللي عندهم la peau sensible و sèche، هما اللي غادي يصلح ليهم. وراه حتى ال quantité فيه كبيره، راه فيه 773 مليلتر، يعني غيديلك واحد 2 mois فحال هكاك. ومن الاحسن هاد الجوج هادو تاخذوهم من para، من الاحسن ما تاخذهمش من عند مول المكياج، para كتكون ثقه. هذا ال prix ديالو 110 دراهم وهادي 160 درهم. المهم هذا هو ال prix انا باش كناخذهم، وثاني على حساب كل para وفين كاينه. كاينه هاد déodorant، هادي البنات اللي عز عليها ريحه النقا تستعمل هادي، راه زوينه، غادي تحسي بانتعاش. هادي سبراي، هادي البنات اللي لقيتوها عند مول المكياج غير خذوها، هادي زوينة، فيها ريحه الشوكولا مع ريحه les fruits، زوينة بزاف. هادي راه ما كنكرهش انا نبقى غنرش فيها وتبقى ليا الريحة غزاله. كاين هاد ال sérum protéine brésilienne، اصلا هذا راه معروف، هذا زوين ما يحتاجش نشكر لكم. لا هذا لا هاد السيروم هذا حتى هو راه معروف، هذا داير شي 110 دراهم. هذا البنات غير خذوه، الاغلبية فيكم راه غيكونوا كيستعملوه. وكاين هاد ال Tri-Shop، هذا انا كنستعملو في الايام العادية، صراحة الاخرين كنديرهم انا فاش كنكون غندير brushing. هذا خلاص في الايامات العادية اللي كندير فيهم هاد السيروم. كاينه هادي اول مرة غنستعملها، هاد Dove وهاد Nivea، هذا ديال اليدين، اول مرة غنستعملو هو وهاد Dove. صراحة هادو نعطيهم 6 على 10. انا الاغلبية في كريم ديال اليدين ولا في هاد stick كنستعمل ديال la marque Balea، هما اللي كيعجبوني الصراحة. يا اما كنكومونديهم ولا عندي واحد خالتي كاينه في لوكسمبورغ هي اللي كتصيفط بحال هكا des commandes ديال البنات ديال هادشي، حيت كتاخد من DM، كتاخد من اكسيون. وراه البنات اللي خصها شي حاجة مرحبا، راه الفيديو الجاي ان شاء الله نبارطاجي معاكم les produits ديال Balea وديال DM، داكشي اللي كتجيب. ولا خصها شي حاجة راه غنخلي لكم numéro التليفون ومرحبا بكاع البنات. هذه غير خديتها، هذه عجبتني وخديتها، واخا عندي وحده اخرى. انا من داك النوع اللي واخا الحاجة ما يكونش عندي بها الغرض كيعجبني ناخذها. كاين هذا ديال Garnier، هذا كيخلي اللحم رطب. البنات اللي عندهم البشرة ناشفة ديال لحمهم يستعملوا هذا. ولكن تلك فازلين ال marron حتى هو صراحة زوين. وهذا معطر الجو راه معروف حتى هو، هذا ديال يارا. انا صراحة كنفضل هذا ديال يارا على المعطر ديال اميرات العرب ولا انا الابيض، كيجيوني مجهدين. هذا ريحته منعشه، يعني كترشيه وكتبقى الريحة في البيت، ما كتخنقكش، ماشي فحال الروايح الاخرين. ايوا هذا ما كان البنات، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي، وما تنسونيش من like و subscribe. وان شاء الله في الفيديو الجاي نشارك معكم هادشي اللي قلت لك، les produits ديال Balea.